الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن نهج نهجه إلى يوم الدين. أحبائنا الحضور، أحبائنا المستمعين عبر البث المباشر، أحبائنا المشاهدين عبر قنوات اليوتيوب والوسائط الأخرى، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام ورحمة الله. نرحب بضيفنا الكريم فضيلة الشيخ الأستاذ الدكتور عبد الرحمن القصاص، وهو غني عن التعليم. نسأل الله سبحانه وتعالى لنا وله القبول والتوفيق. لا شك أن الإصلاح كما لا يخفى عليكم هو مهمة الأنبياء، ومن ورث الأنبياء من أهل العلم، ومن تبع الأنبياء وأهل العلم أو أهل العلم من المؤمنين. ولذلك جاء لقاء شيخنا جزاه الله خيرا بعنوان قيام أهل العلم والإيمان بإصلاح الشأن والأوطان. فأهل العلم طائفة خاصة من الناس، وأهل الإيمان تشمل كل من تحقق فيه وصف الإيمان. فلذلك نحن جميعا معنيون بهذه المحاضرة. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعلنا كذلك. فليبدأ ضيفنا مشكورا جزاه الله خيرا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أما بعد، فالحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. الحمد لله الحمد لله الحمد لله. أشرف أن أكون في هذا البلد الطاهر، في بيت من بيوت العلم والحسبة وأهل العلم والإيمان. أحسبه والله حسيبي أخي وحبيبي الشيخ الدكتور محمد السعيدي، وأن أكون بين أيديكم لأعرض عليكم في 30 دقيقة بإذن الله تعالى شيئا أزعم أنه بإذن الله نافع في هذه الآونة التي نحتاجها. فرب حامل فقه، وهو أنا، إلى من هو أفقه منه. وقال عليه الصلاة والسلام في الرواية الأخرى: رب حامل فقه ليس بفقيه، وهذا أنا. فأسأل الله تعالى أن أكون ممن يحمل هذا الفقه لمن يفقهه حضورا أو سماعا أو رؤية. قيام أهل العلم والإيمان بإصلاح العباد والأوطان جعلته في مقدمة وخاتمة، وبينهما 5 فقرات، من أهمها فقرة الإصلاح سنة من سنن الأنبياء عليهم الصلاة والسلام، ثم فقرة ثانية ما هو دور أهل العلم والإيمان في الإصلاح، ثم ثالثا، وهذا أحد مرابط هذا الموضوع وأهدافه، واقع أهل العلم والإيمان اليوم تجاه الإصلاح، ثم رابعا المأمول من أهل العلم والإيمان تجاه الإصلاح، وهذا أيضا من الغايات لهذا الموضوع، ثم أختمه قبل الخاتمة بأصول وقواعد في هذا الباب. أسأل الله تعالى أن يكتب لي ولكم الأجر والعلم والعمل.
إخواني، في هذه المقدمة أذكر أن هذا الموضوع في هذه الدقائق 30 بإذن الله تبارك وتعالى ستكون أشبه بالرسائل، وليست مجال بحث مثار أو مسائل أقف معها كثيرا، إنما أريد أن أحييها وأن أسلط الضوء عليها، فرب حامل فقه إلى من هو أفقه منه بإذن الله تبارك وتعالى، وإلا فبحث كثير من هذه الفقرات تحتاج إلى بسط طويل، ولست من أهل هذا الشأن. جعلنا الله وإياكم من أهل العلم والإيمان، وجعلنا الله وإياكم من المصلحين. كما أني جئت لأستفيد أولا حين أعرض عليكم هذا، فأسمع تعليقاتكم إلى أذان العشاء فيما تفيدوني فيه، جزاكم الله خيرا. وأشير أيضا إلى أني لم آتي للحديث عن أهل العلم والإيمان ومنزلتهم وفضائلهم وواجباتهم ومن هم، فهذا حديث آخر. ولم آتي أيضا لأتحدث عن أنواع الإصلاح ومفهوم الإصلاح وكيف يكون الإصلاح والفرق بينه وبين من يدعيه ومن يقوم به. كلها مسائل لا أعني بها هذا المجلس بإذن الله، إنما حديثي قيام أهل العلم والإيمان بإصلاح العباد والأوطان. قيام، لماذا قيام؟ لأن الله تعالى قال للنبي الخاتم عليه الصلاة والسلام: يا أيها المدثر قم فأنذر. قم فأنذر، فواجب على أهل العلم والإيمان تجاه الإصلاح القيام والانطلاق، فهو مصطلح قرآني ثابت في دعوة النبي صلى الله عليه وسلم وإصلاحه منذ بدء الإسلام. أما أهل العلم والإيمان جعلت أهل العلم يتصفون أيضا بالإيمان، لأن الله وصفهم في آية فقال سبحانه وتعالى: وقال الذين أوتوا العلم والإيمان. فما أحوجنا في هذا العصر إلى أن نقول لمن ينتسب إلى العلم أن ينتسب أيضا إلى الإيمان، لأن الإيمان والعلم يمكن أن نقول عنه نظرية وتطبيق، إيمان وعلم أو علم وإيمان لا ينفكان. فإذا انفك أهل العلم عن الإيمان كان مبتغاهم العلم فقط، أو إن كان أهل الإيمان ابتعدوا عن العلم فقد ارتبطوا بشيء من الجهل. قيام أهل العلم والإيمان بإصلاح العباد والأوطان. وكنت أقصد بإصلاح العباد والأوطان أن إصلاح أهل العلم والإيمان في قيامهم هذا يشمل إصلاح البشر العباد، أو كما سماه الشيخ دكتور أستاذنا محمد السعيدي الشأن إصلاح العباد، إصلاح العباد، وهم أول العباد وأولاهم بالإصلاح. ثم يدخل مع إصلاح العباد إصلاح الأوطان، إصلاح البلاد التي تحتاج إلى بذل جهد كما سيأتي بإذن الله تبارك وتعالى. فلا يقول أحد من أهل العلم والإيمان إن هدفي هو إصلاح العباد، ولا يقول غيره إن توجهي إلى إصلاح الوطن أو الأوطان، بل الإصلاح شامل، فشموليته من هذا العنوان بإصلاح العباد والأوطان. لعلي أكون بهذا قد فسرت أو قربت لكم هذا العنوان: قيام أهل العلم والإيمان بإصلاح العباد والأوطان. أولى هذه الفقرات
حديثي عن أن الإصلاح من سنن الأنبياء عليهم الصلاة والسلام، ولطول الحديث في هذا فإني أقتصر على بعض الإشارات من أحوال الأنبياء عليهم الصلاة والسلام حين استقرأت حالهم، وليس لمثلي أن يستقرئ، ولكني حاولت أن أتتبع تتبع قليل البضاعة، فوجدت ما يلي: أن كلهم، أي كل الأنبياء عليهم الصلاة والسلام، قاموا بالإصلاح حسب واقع أممهم، في أول أمرهم بالأمر بالإيمان والنهي عن ضده، ثم ما تحتاجه أمة كل نبي في وقته وحينه، فقاموا كلهم بهذا الإصلاح. ثانيا، أنهم عليهم الصلاة والسلام شاركهم في هذا الإصلاح كثير من حوارييهم ممن تبعهم وأصحابهم وذويهم، فلم يكونوا وحدهم. نعم، بدأ الأنبياء عليهم الصلاة والسلام وحدهم، ثم تبعهم من تبعهم ممن آمن بهم وماتوا على ذلك. أيضا من الإشارات في الإصلاح في أنه سنة من سنن الأنبياء عليهم الصلاة والسلام أنه رأى كثير من الأنبياء عليهم الصلاة والسلام شيئا كبيرا من آثار إصلاحهم. سبحان الله، رأوه قد أصلح، فقد رأوا كيف أن أتباعهم يزيدون، ورأوا أن أتباعهم يثبتون، ورأوا أن أتباعهم أيضا يدعون ويصلحون، ورأوا كيف التغيير في المجتمع مع ما واجهوه خلال أعوام عديدة وأعمال كثيرة عليهم الصلاة والسلام، كما أنهم تعرضوا عليهم الصلاة والسلام للأذى كثيرا مقابل إصلاحهم. ألم يقل الله تبارك وتعالى في سورة آل عمران عن الذين يأمرون بالقسط وهم المصلحون؟ قال الله تعالى عن الكافرين، قال: ويقتلون الذين يأمرون بالقسط من الناس. فهذا أكثر ما يواجهونه من الأذى، وقد واجهوا أذى كثيرا عليهم الصلاة والسلام، كما أن أتباعهم واجهوا أذى كثيرا، لكنهم هل وقفوا؟ بل واصلوا المسير. أيضا أنهم ورثوه لمن بعدهم من العلماء سواء كانوا من أتباعهم أو ممن جاء بعدهم بأجيال وقرون. وقد أشار الشيخ الدكتور محمد جزاه الله خيرا في المقدمة كيف أن العلماء كما قال عنهم عليه الصلاة والسلام ورثة الأنبياء، فمما ورثه إليهم الأنبياء عليه الصلاة والسلام الإصلاح، ورثوا لهم الإصلاح. أنا عدو المايكات، فإذا رأيتم مايكا اختفى يوم من الأيام. طيب، فهم يورثون ذلك. فيا أهل العلم والإيمان، من الفخر الكبير حين يقوم البعض منهم بالإصلاح أنهم يعتبرون أنفسهم مسيرة يسيرون خلف الأنبياء عليهم الصلاة والسلام في ذلك. والآيات والنصوص التي تدل على أن الإصلاح من سننهم عليهم الصلاة والسلام كثيرة، ولكن حسبي هنا الإشارة أو إرسال الرسائل كما سمعتم. السؤال أو الفقرة الثانية: ما هو دور أهل العلم والإيمان في الإصلاح؟ ما هو دورهم؟ تجد من يلوم أهل العلم والإيمان في مواطن كثيرة، يقول: أين العلماء؟ أين طلبة العلم؟
أين المحتسبون؟ أين المصلحون في مضايق ومقدرات تنزل بالأمة، سواء كانت على شخصه أو على بيئته أو على من حوله أو على الأمة، فيقول أين هؤلاء العلماء؟ لماذا لم يتحركوا؟ لماذا لم يتكلموا؟ وقد سئل شيخي وأستاذ الشيخ بن باز رحمه الله تبارك وتعالى وأسكنه فسيح جناته كثيرا هذا السؤال في حياته، سئل فرديا وسئل أمام الناس، فكان يقول والله كتبنا، والله بذلنا، والله نصحنا، لكن الناس ربما لا يعرفون كل شيء، والله المستعان. فما هو دور أهل العلم تجاه أهل العلم والإيمان تجاه الإصلاح؟ أولا الإصلاح الذاتي، أن يصلحوا أنفسهم، فواجب على أهل العلم والإيمان أن يصلحوا ذاتهم، فإن إصلاح الذات هو الأصل لإصلاح ما عداه، أن يصلحوا أنفسهم. وإذا وجدت عالما أو من ينتسب إلى العلم يزكي نفسه أو يزكي عمله أنه أصلح وأنه يفعل، فاعلم أنه لم يزكي نفسه. فإصلاح الذات من أوجب الواجبات في دور أهل العلم والإيمان. ثانيا الإصلاح العلمي، أن يقوموا بإصلاح طريق العلم ومجاله وتدريسه ومحاضنه ومواطنه وأتباعه، كل من ينتسب إلى العلم فهم يقومون بالإصلاح فيه. لا يقول أحد والله أنا كنت أدرس في المعهد أو أنا كنت قاضي في المحكمة لا يا أخي، الإصلاح العلمي لا بد أن يكون قائما عليه أهل العلم والإيمان، هم ينتسبون إلى العلم، فمن يصلح دار العلم إن لم يصلح أهل العلم والإيمان؟ ويدخل في الإصلاح العلمي إصلاح الطلاب وتهيئتهم لأن يكونوا ورثة وأن يكونوا على نفس الدرب في الإصلاح، إصلاح أخلاقهم وإصلاح ذاتهم وإصلاح نياتهم وإصلاح ماذا يفعلون فيما يواجهون به الناس. أيضا مما ينبغي أن يقوم به أهل العلم والإيمان من الإصلاح الديني بوجه عام، وأقصد بالإصلاح الديني الذي تحتاجه الأمة، سواء المجتمعات الصغيرة وهي الأسر أو المجتمعات الكبيرة وهي الأمم والأوطان، أن يقوموا بإصلاح ديني، ما يحتاجه الناس في دينهم يبسطوا لهم الدين، يبلغونهم، فقد صح عنه عليه الصلاة والسلام كما روى الإمام البخاري رحمه الله في صحيح قال بلغوا عني ولو آية، أن يبلغ هذا من أهل العلم أن يبلغ العلم، أن يبلغ الدين، أن يصلح به القلوب، من الإصلاح من الدور الذي يقومون به أهل العلم والإيمان الإصلاح الاجتماعي. وقد يقول قائل إن الإصلاح الاجتماعي ليس من توجهات أهل العلم والإيمان وليسوا من المتخصصين، فنقول نعم صدقت، لكنهم جزء من المجتمع يعيشون فيه، فلا يمكن أن يكون أهل العلم والإيمان أبعد الناس عن إصلاح المجتمع فيما يعيشون فيه من مؤسسات اجتماعية أو مشكلات. وقد عرفت من بعض أشياخي رحمة الله عليهم كيف كانوا يساهمون في الإصلاح الاجتماعي على مستوى الأسر أو على مستوى القبيلة أو العشيرة، جزاهم الله خيرا، فما كان أحد منهم يقول والله أنا هذا ليس عملي، لا، يشاركون الصحة حتى يأتيهم الناس تطرقون أبوابهم يا شيخ أصلح بيني وبين زوجي، فيحاول الإصلاح ويجتهد في ذلك ويصلح بين المتخاصمين
والمتحاورين وفي الأموال وفي الأنفس، وهذا مما ينبغي أن يقوم به أهل العلم والإيمان كما يقوم به الاجتماعيون المتخصصون في الإصلاح. الإصلاح الاقتصادي وهو الواجب الخامس أن يقوموا بذلك، والعتب الكبير في هذا الزمن على أهل العلم والإيمان من ضعفهم في الإصلاح الاقتصادي، فإنهم يرون شيئا كثيرا من أبواب الربا ونوافذه ومواطنه ولا يصلح منهم إلا القليل، إنما يفتون بأنه محرم، لكن الإصلاح ليس بالإفتاء فقط، الإفتاء جزء من أبواب الإصلاح يا أهل العلم والإيمان. فإن الإصلاح الاقتصادي يشمل أن تطرق هذه الأبواب وأن تنكر وتصلح حتى يستجيب أهل الشأن في ذلك، أو أنك تموت دون التبليغ، وأنك قد أقمت الحجة عند الله سبحانه وتعالى. سألني كثير من زوار بيت الله الحرام من الحجاج والمعتمرين: كيف ترضون يا أهل العلم بهذه البنوك الربوية التي تقولون عنها إنها ربوية، أنها فروعها في مكة منتشر ورأيتها في المدينة؟ هكذا يقول السائل، وحق له أن يقول وأن ينكر، فلا تستعجل عليه أو لا تعجل عليه أو تنكر على هذا السائل، فإنه يرى التقصير في جانب الإصلاح الاقتصادي. وسادسها الإصلاح الإعلامي، وأقصد بالإصلاح الإعلامي وأهل العلم والإيمان ليسوا من أهل الميدان كما هم ليسوا من أهل الاقتصاد ولا من أهل الاجتماع، لكنهم أيضا ليسوا من أهل الإعلام، لكن الواجب الإصلاح فيه بالنصيحة بالمشاركة في إصلاح ما تدب منه. أذكر أن المفسر الشهير الشيخ محمد الجكني رحمه الله، محمد الأمين صاحب أضواء البيان، طلبوا منه يوما أن يلقي درسا في الإذاعة الرسمية، فقال يعني درسا مستمرا، قال: والله ما أجيز لنفسي أن أتعاقب أنا وأم كلثوم. هكذا يرى رحمه الله، أن أتعاقب أنا وياه، يعني هي إما تكون قبلي أو أنا أكون بعدها. هذه النظرة منه اجتهاد، أسأل الله تعالى أن يكتب له أجرا، لكن ينبغي أن أهل العلم والإيمان أن يجتهدوا في الإصلاح لا في الإنكار فقط، وأن يقولوا هذا ليس من عملنا أو أننا نخشى الفتنة أو لا نتعاقب في مثل هذا. وأذكر أن الشيخ بن باز رحمه الله كان يرفض أن يظهر في الإعلام، ما قلت لك أنا عدو المايك، أن يظهر في الإعلام ويشدد في ذلك على من يصوره أو يعني ينقل صورته سواء الفوتوغرافية أو بأنواع الفيديو، لكنه كان يقول لبعض من حوله من أشهرهم الشيخ اللحيدان والشيخ الفوزان، يقول لهما: اخرجوا إلى الناس. فكان الشيخ الفوزان والشيخ اللحيدان وغيرهما، لكن هما أشهر من كان يقول لهما اخرجوا، فكانوا يخرجان في مثل ذلك. فهذا جزء من الإصلاح. والإصلاح السابع، وهي أنواع كثيرة، الإصلاح السياسي، أن يشترك أهل العلم والإيمان في الإصلاح السياسي، وإن كانوا ليسوا من أهل الشأن والسياسة، لكنهم يصلحون ما بدا من خطأ سياسي يخالف الدين، فينصحون ويعلمون وينكرون ويوجهون ويتبرؤون إلى الله
لكن أن نسمع من بعض أهل العلم والإيمان يقول هذه ما هي شغلتنا، هذا ليس ما نعرفه ونحو ذلك، فيتركون هذا الباب كما ذكرنا في باب الاقتصاد والإعلام والاجتماع، فيتركون هذا الباب. أنا أقول لكم أيها العلماء لا تدخلوا فيما لا تعلمونه، لكن هنالك أمور في الإصلاح السياسي يعلمها أنصاف المتعلمين ويبلغكم بها المتخصصون في السياسة، فالله بما تدركونه أو تعرفونه من الإصلاح السياسي وغير ذلك من الأدوار في الإصلاح. حسبي هنا أن أذكر هذه الرسائل لكم، ثم أخوض وإياكم في واقع أهل العلم والإيمان اليوم تجاه الإصلاح، وألخص هذا في ربما في 4 أمور. أولها الظهور النسبي، وسميته هكذا الظهور النسبي لقيام كثير من أهل العلم والإيمان بالإصلاح. فالظهور هو نسبي ضئيل، ونسبي بالنسبة لك تراه كثيرا وأراه متوسطا ويراه غيري. يا عمي هو لا يريدني وأنا لا أريده، تفرقا يغني الله كلا من سعته. طيب، فالظهور النسبي أنا أرى أن ظهورهم كبير أو متوسط، وأنت ترى أنه ليس له، فهو نسبي يتراوح، لكنه في الحقيقة ليس ظهورا كاملا عندنا جميعا. ومن يزكي مجتمعاتنا أو مجتمعات أخرى ويقول أن أهل العلم والإيمان قاموا وظهروا وأصلحوا كله، أنا أقول الظهور النسبي لقيام كثير من أهل العلم والإيمان أو من أولي العلم والإيمان بالإصلاح. مقابل هذا النقطة الثانية انكماش كثير منهم، انكماش كثير من أهل العلم والإيمان تجاه الإصلاح بشمولية. وأقصد بالانكماش أن هؤلاء الكثير الذين ينكمشون، أنا غلبتك، لو تشيله وتريحني منه أدعو لك كثيرا إن شاء الله. أنا لا أريد الظهور، ما شفت أنا. طيب، الله المستعان، الله يغفر لنا ولكم أجمعين ويتوب علينا وعليكم وعلى والدينا والمسلمين والمسلمات. انكماش كثير من أهل العلم والإيمان تجاه الإصلاح بشمولية. وإن جئت أعاتب فأعاتب نفسي أنا أولا قبل أن أعاتب غيري، بأننا يا معشر أهل العلم ننكمش أمام الإصلاح بالطريقة الشمولية، فنصلح في جانب، بينما جوانب أخرى مجاورة لا نصلح فيها. أعطيكم مثالا. يتساءل البعض، وقد سألوا بعض رجالات الحسبة والأمر معروف عن المنكر، قيل لهم أيها أعظم، الزنا أم درهم ربا؟ أجيبوا يا معشر. النبي عليه الصلاة والسلام ذكر أن درهم ربا أشد عند الله من كذا وكذا زنية، صح؟ طيب، وأنتم تجتهدون يا أهل الأمر معروف عن المنكر في هذا، بينما لا إنكار لكم يذكر في مجال الإصلاح الاقتصادي. تنكرون في أماكن مجاورة لأماكن الربا لا ترفعون بها رأسا. أين الإصلاح الشمولي في هذا؟ فيجيب أهل الهيئة الضعفاء مثلي يقولون والله يا هذا لا نستطيع. فهناك انكماش، كما أنك تجد أن بعضا من أهل ينكمشون في مثل هذا. أيضا النقطة الثالثة الاجتهاد في الإصلاح، كثير منه فردي أو ما يشبه الإصلاح الفردي. أنا ما سويت شيء، شلت واحد طفى الثاني، ما قلت لك؟ طيب،
خليك جنبي يصير يخاف منك. الاجتهاد في الإصلاح كثير منه فردي. نعم، في مجتمعنا كما سبق يوجد مصلحون من أهل العلم والإيمان، لكن على المستوى الفردي في الأغلب، فمنهم الشجعان والباذلون جهدهم في الإصلاح، لكنهم في الحقيقة يقومون بأفرادهم، وبعضهم يقومون بما يشبه المؤسسة، يعني عمل جماعي أو عمل مؤسسي، لكنه في الحقيقة يشبه الفرد. مؤسسي يدور حول هذا الشيخ أو هذا العالم، فإذا نجم الشيخ يعني ظهروا معه، وإذا مرضوا معه، وإذا منعوا معه. فكيف هي مؤسسة؟ كيف هو عمل؟ إنما هو في الحقيقة يشبه أنه رابطة أو مجموعة، لكنها مرتبطة بشخص أو أشخاص، فهو فردي في أغلبه. أيضا من واقع أهل العلم والإيمان تجاه الإصلاح اليوم وجود آثار حسنة لا بأس بها جراء إصلاحهم، وهذا من فضل الله تبارك وتعالى. نسمع بين الآونة والأخرى منعا لحرام وإقامة لواجب قد ترك من فضل الله تبارك وتعالى، لبعض من أصلح وذكر، ولمن جاء إليهم فنبه. ذهبت يوما من الأيام وأنا من عباد الله الضعفاء إلى مدير جامعة ما بمكة، فذكرت له منكرا وجد في إحدى الكليات، فأنكرته وقتئذ على عميد الكلية ووكيله وهكذا، فقال لي جزاه الله خيرا فيما بعد، فقلت له إنهم تركتهم فترة ثم ما استجابوا فجئتك. قال لي يا دكتور والله ليس بيني وبينه إلا الله سبحانه وتعالى، والله يشهد على ما أقول قبل سنة. قال لي يا دكتور والله أنا ما وضعني الله هنا إلا لأخدم في مثل هذا، إذا وجدت مثل هذا لا تذهب إليه، تعال وبلغني ولك علي بعدها أن أصلحه. يا جماعة توجد آثار حسنة، فعلا منع هذا الأذى وهذا الضيق بجزء من الإصلاح. ما المأمول من أهل العلم والإيمان تجاه الإصلاح؟ المأمول منهم عدة أمور. المبادرة ألا ينتظروا من، كما يقول إخواننا المصريون، من يزق يعني إيش؟ يدفع، يقول ما جاني أحد، ما بلغوني، ما أحد قال لي. يا أخي المبادرة. قرأت فيما كتبه الوزير الأسبق غازي القصيبي رحمه الله أنه قال لم أشعر في يوم من الأيام إلا ومن يطرق داري، فأمرت بفتحه فإذا هو الشيخ بن باز رحمه الله، وهذه ذكرها بعد وفاة الشيخ بن باز رحمهم الله جميعا. يقول فجاء فسلم وجلس ونصح وما كان من كلامه إلا لي. هذه المبادرة من الشيخ بن باز للوزير الأسبق، أنا أعتبرها هذه المبادرة، ولا لا يا جماعة؟ ومن المبادرة أن يكتب من ذاته وأن ينطلق إلى جهة أو إلى شخص فيصلح، ولا ينتظر حتى يحركه أحد. أيضا المأمول من أهل العلم والإيمان القرب من الناس، وقد رأيت في من أثنى على شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله تعالى من تلامذته قال وكان قريبا من الناس. وفي سنة النبي صلى الله عليه وسلم أنه كان يصلي في آخر عمره عليه الصلاة والسلام قاعدا بعدما حطمه الناس،
اللهم صل وسلم عليه. وكان يأتي السائل أو السائلة فتجد رسول الله صلى الله عليه وسلم فيخرج إليهم عليه الصلاة والسلام. وننكر جميعا على من ينتسب إلى العلم والإيمان أن يكون بعيدا، يعني ما تصل إليهم إلا بكلفة، تلفونات ما يردوا، الأماكن ما يدخلوك فيها، والناس يشتكون في هذا بشكل كبير. وإن كان من عتب فعتب بي على نفسي قبل أن أعاتب غيره. اتصل بي أحدهم يوم من الأيام ولا أعرفه، فقال لي جزاك الله خير، رديت علي الله يثيبك، أنا لا أدري ماذا لديك، جزاك الله خير، أشكر لك تواضعك، أشكر. أنا دحين أقول له اختصر جزاك الله خير، تفضل إيش عندك؟ قال ما تدري أنا لي كم يوم أنا أدق، ما خليت جوال من الجوالات، والأرقام اللي عندي حتى الثابت أدق عليها، وعندي قضية أستفتي فيها فلم أجد. أنت جزاك الله خير الوحيد اللي رديت هكذا. قال طبعا هو يبالغ، جزاه الله خير وغفر الله لنا وله والمؤمنات. فانظروا الناس يريدون أن يعني يحتاجون من يكون قريب منهم. الشجاعة والإقدام هذا من المأمول منهم. ليس سرا أني أرسلت هذه الفقرات التي جمعتها على ضعف وقلة علم مني إلى بعض الأشياخ من أمثالكم، فأرسل إلي أحدهم يقول ماذا تقصد بشجاعة الاقتدام؟ تقصد معاقرة الحكام ومنافسة طبعا هو يمزح، هو أرسلها ووضع عليها إشارة كذا لطيفة تدل على ابتسامته يعني، يريدني أن أتنبه لمثل ذلك. وأنا ما قصدت بهذا أن تقارع أحدا، لكن أن تكون مقداما يا من تنسب العلم، أن تقول الحق وأن تثبت عليه، فهذه هي الشجاعة والإقدام. وكفانا جبنا حين نرى كثيرا من أهل الطوائف والمذاهب والفرق الأخرى يقولون حقا في مذاهبهم أو يقولون باطلا يجرؤون به ولا يبالون. أيضا من المأمول من أهل العلم والإيمان القيام بالإصلاح بالصفة المؤسسية، وهذا الذي أشرت إلى ضده، أن كثيرا من الإصلاح هو بالشكل الفردي أو ما يشبهه، أن يقوم الإصلاح بالشكل المؤسسي الذي يقوم لا يقوم على شخص أو شخصين، إنما يقوم على ما يسمى بالمؤسسة في زماننا أو بالشراكة، بحيث لا يموت بموت صاحبه أو يضعف بضعف صاحبه ولا يمتنع بمنع صاحبه. أيضا من مأمول من أهل العلم والإيمان سد الثغرات التي تحتاج إلى إصلاح بشمولية، أن يسد الثغرات التي يوجد فيها تقصير من أهل العلم، تقصير سواء الجانب الاقتصادي أو الجانب النفسي أو الجانب الإعلامي أو الجانب إصلاح الأوطان في الداخل في قضايا لا يكاد يعرفها إلا هو، وخصوصا لمن ولاه الله أمرا يكون مصلحا فيه، كأن يكون مستشارا في إدارة أو يكون إداريا أو عاملا في مكان، فإن الله تعالى سيسأله سؤالا كبيرا في هذا. أيضا من المأمول من أهل العلم والإيمان التكامل والشراكة مع بقية المصلحين. ويوجد أحيانا انفصام بين أهل العلم والإيمان وهم يصلحون وبين بقية المصلحين من غير أهل العلم والإيمان، فيلمز هؤلاء هؤلاء وهؤلاء هؤلاء، وهذا أحيانا يحدث. الواجب أن يشترك الجميع وأن يتكاملوا، أن يقوم المصلحون السياسيون فيثنوا عليهم أهل العلم والإيمان، وأن يقوم أهل العلم والإيمان بالإصلاح الديني فيثني عليهم الإعلاميون، وهكذا، لا أن يكون كل طرف في جانب آخر.
أخيرا من المأمول من أهل العلم والإيمان تجاه الإصلاح الإفادة من الوسائل الحديثة للإصلاح، وليس مجاملة ولا مداهنة. أنا أشكر الحقيقة كل شيخ وكل من انتسب للعلم والإيمان ممن شارك في هذه الوسائل الحديثة للإصلاح ولإبراز الدين والاجتهاد في ذلك ولو أخطأ، فهذا جزء من الإصلاح، أن تكون هذه الوسائل سواء إعلامية أو وسائل سياسية أو وسائل اجتماعية أن يغتنمها أهل العلم والإيمان جزاهم الله خيرا للإصلاح. وقد اغتنم سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم جوانب كثيرة مما كانت تؤثر في القوم، فقد أثنى على شعرائه عليه الصلاة والسلام ممن أسلموا، وكان الشعر في مثل زماننا هذا أشبه بالإعلام، فما منعهم عليه الصلاة والسلام وأثنى عليهم مع أنهم منشغلون بمثل هذا. أخيرا قبل الخاتمة أصول وقواعد في هذا الموضوع، يعني موضوع قيام أهل العلم والإيمان بإصلاح العباد والأوطان. النظرة الوسطى إلى دور أهل العلم والإيمان في الإصلاح. النظرة الوسطى، لا نقول لا يوجد لهم، ولا نقول لا هم يقومون بالواجب الأكبر، لا، إنما ننظر إلى هذا من حيث أمرنا الله بالعدل والقسط. ثانيا أن دور أهل العلم والإيمان في الإصلاح بين فرض العين وفرض الكفاية، وقد يكون على بعض أهل العلم والإيمان فرض عين، وقد يكون على بعضهم فرض كفاية، وربما إذا بدأوا فيه أصبح فرض عين، والله أعلم. أن القيام بالإصلاح ليس مقصورا على أهل العلم والإيمان وحدهم، بل الإصلاح يقوم به كل من يدرك ويستطيع الإصلاح، فإن الله تبارك وتعالى يكلفه بالإصلاح. أيضا من الأصول والقواعد قول الله تعالى لا يكلف الله نفسا إلا ما آتاها، وقول الله تبارك وتعالى وإن تتولوا يستبدل قوما غيركم ثم لا يكونوا أمثالكم. وهذا وجد أن ينبغي للإصلاح العلمي من ليس من أهل العلم والإيمان بسبب تقصير من أهل العلم والإيمان أو من بعض أهل العلم والإيمان تجاه الإصلاح العلمي مثلا. وأيضا من الأصول والقواعد في الإصلاح لأهل العلم والإيمان قول الله تعالى على لسان سيدنا شعيب عليه الصلاة والسلام إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله. ما استطعت. وأحد من أرسلت إليه أستشيره في فقرات موضوعي هذا على قلة ضعف علمي قال لي أو كتب لي جزاه الله خيرا مشكورا وجزاكم جميعا إن بعض أهل العلم والإيمان يقومون بالإصلاح قدر استطاعتهم، فإن الله لا يكلفهم إلا قدر استطاعتهم. وقد رأى هذا مكتوبا فعلق عليه بمثل هذا، فلا يلام من لم يكن مستطيعا على شيء منه. أيضا اجتهاد أهل العلم والإيمان في الإصلاح يتردد بين الصواب والخطأ المأجور إذا صحت النية وصح العمل وفق سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم، أن يكونوا بين الصواب فيأخذوا أجرين، أو بين أو على خطأ أخطأوا فيه لكنهم مجتهدون فينالون أجرا دون ذلك. أما الوزر أو الخطأ المأزور أظن أنهم بعيدون بإذن الله إذا صحت النوايا في ذلك. وأخيرا في أصول وقواعد أن يكون الإصلاح على سنة الأنبياء عليهم الصلاة والسلام. أما من خالفهم بسنن لا ترقى إلى ما كان عليه الأنبياء والمرسلون عليهم الصلاة والسلام فإن طريقتهم في الإصلاح غائبة
ليست مقبولة، والله أعلم. وأخيرا خاتمة، أختم بأن أشكر لكم، جزاك الله خيرا، أشكر لكم استماعكم وأطلب منكم إفادتي، وأذكر لكم من أبرز النتائج قيام كثير من أهل العلم والإيمان بواجب الإصلاح. ثانيا، أن أمتنا بحاجة أكبر إلى كثير من المصلحين، أن إرادة الإصلاح ومراعاة الاستطاعة فيه وطلب التوفيق من الله تعالى والتوكل عليه والإنابة إليه من أولى ما ينبغي أن يحمله الذين أوتوا العلم والإيمان عند الإصلاح. أخيرا، لا غنى للمصلحين عن غيرهم عند القيام بالإصلاح. ثم من أولى التوصيات إن رأيتم تسمعونها هي التواصل مع أهل العلم والإيمان، الثناء على من يقوم بالإصلاح وتشجيعه، العناية بالإصلاح الشامل عند تعليم طلبة العلم وتأهيلهم، العناية بالإصلاح الشامل عند تعليم طلبة العلم وتأهيلهم. وأخيرا، التوازن عند تناول واجب أهل العلم والإيمان في الإصلاح. أقول قولي هذا وأستغفر الله تعالى لي ولكم ولسائر المؤمنين والمؤمنات، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الله أعلم. جزاك الله خير شيخنا وأحسن إليك وبارك فيك. أترك الفرصة للإخوة للإدلاء بما يرونه من تعليقات أو استفسارات. الله. لا تنسوا أني جئت مستفيدا كما ذكرت في المقدمة، فما زلت كذلك. والحقيقة موضوع دور العلماء يعني في الساحة هو موضوع مطروح يعني في الأوساط الشبابية والأوساط الدعوية، وأنا حقيقة من هذا الباب لعل عندي مقترح وسؤال، لست أهلا الحديث هذا الحديث في الموضوع، لكن عندي مقترح أنه إذا كانت هناك مواضيع مهمة مثل هذا الموضوع أو غيره لا يكون هناك وقت أوسع للقاء حتى يعني أكثر السؤال عن هذه القضية. فهناك حقيقة كثير مجاولات في الساحة عن دور العلماء وهل العلماء مقصرون في واجبهم أو غير ذلك، وللأسف تجد الكثير يطعن في العلماء ويأتي من لحومهم في هذا الموضوع. أما سؤالي حقيقة للشيخ فهو في الموضوع ما يسمى بالاحتساب السياسي على الحاكم. هذه القضية حقيقة يعني نجد فيها الشطح ونجد فيها حقيقة يعني أخذ وعطاء في زاويتين مختلفة. الزاوية الأولى هناك من يرى أن العلماء الذين ينكرون في السر قد أعلم عنهم فيعتبر العلماء بالجملة أنهم قد قصروا في واجب إنكار المنكر، وأن العلماء مداهنون أو أن العلماء صامتون أو غير ذلك. في المقابل هناك مجموعة من طلبة العلم والعلماء تخصصوا في هذا الأمر في أكثر من مدينة، مثلا أو بدون ذكر أسماء، بعض المشايخ تخصصوا في إنكار المنكر، ومعروف حتى على أنهم يتواصلون مع كبار المسؤولين وكبار الشخصيات من أجل إنكار بعض المنكرات المعلنة والظاهرة. فهؤلاء بعض الأحيان يعني يمدحون، وبعض الأحيان تجد بعض الشباب يلوون هؤلاء أن فيه نوع من التهور وأن فيه نوع من المجاهرة والإنكار بالمجاهرة بينما يجب الإنكار بالسر. فتجد الحقيقة أن الصحوة الدينية في هذا البلد على طرفي نقيض هذه القضية. سألتنا الشيخ بيان جزء من هذه القضية، موضوع الاحتساب السياسي على الحاكم، هل هو فرض عين أم فرض كفاية، وما هو أسلوب هذه القضية؟ والله أعلم. نسمع بقية الأسئلة ولا اعتراضات ولا نجاوب؟ طيب، بسم الله الرحمن الرحيم. كعادتي أرسل رسالة يعني أكثر ما أنه جاوب بالتفصيل لأن الوقت يضيق. جزاك الله خيرا، لقد سألت عن عظيم وما اقترحته أيضا قبل السؤال مهم جدا. بالنسبة للاحتساب على من حكم سياسيا أو شرعيا أو نحو ذلك، الواجب أن يكون فينا من ينكر ويصلح ويجتهد في هذا، لأنهم بشر ولأنهم يقومون بشرع الله تبارك وتعالى أو بالقوانين، وفي كل يكون الإنكار والإصلاح، والواجب ألا يكون ذلك مختصا بأشخاص أو مناطق
فإن هذا مما حذرت به في ورقتي هذه أو في موضوعي على ضعفه، يعني أن يكون ذلك موجودا وأن نسد الثغرة فيه، بالإضافة إلى أننا لا نستطيع أن نقول إن علماءنا أو إن أهل العلم والإيمان لا يقومون بهذا الواجب. فإن العالم أو من ينتسب العلم حين ينصح الإمام أو الأمير أو الملك أو الوزير ينصحوا في بيته. يعني لولا رواية الدكتور غازي القصيبي عن أن الشيخ بن باز جاءه لما رواه الشيخ بن باز. صحيح، تتبعت هذه الرواية أحاول أن أجمع لها شواهد تشهد لها فما وجدت إلا رواية القصيبي رحمهم الله جميعا. واضح؟ هذا ما يدل على أن الشيخ رحمه الله كان يجتهد في الإصلاح ويجتهد ألا يعني يعلنه الناس. وقد سمعت من الشيخ بن باز رحمه الله كثيرا حين لامه كثير وأنا موجود سواء في مجلس خاص أو عام، كان رحمه الله يقول والله نصحناه، والله كلمناه، والله بلغناهم ونحو ذلك. فالواجب أن يبقى فينا من ينكر هذا، مع الإشارة إلى أن ليس كل ما ينكره أهل العلم والإيمان تجاه الإصلاح السياسي هو صح. أحيانا يخطئون، وأحيانا يضخمون مسائل، وأحيانا يصغرون الضخم، فهم بشر. فما يفعلونه ويسلكونه هو اجتهاد منهم مأجورون عليه جزاهم الله خيرا، والأمة تحتاج إلى أكثر من ذلك. وأشكرك على سؤالك. فضيلة شيخنا، لا شك أنكم حينما بدأتم الحديث صدرتم بمقدمة جميلة أرجو أن يستصحبها جميع الحضور، وهي أنكم لم تفصلوا في النقاط التي ذكرتم فيها. فلا شك أن هناك درجات للإصلاح ومراتب للإنكار ينبغي أن تراعى في كل ما ذكره الشيخ. وأيضا هناك أناس تقع عليهم، من هم الذين يقع عليهم فرض العين، وما هي المسائل التي يقع فيها فرض العين، وما هي المسائل التي يقع فيها فرض الكفاية، ومن هم الذين يقع عليهم فرض الكفاية بالتفصيل. كل هذه الأمور لم يتطرق إليها فضيلة الشيخ، فآمل أن تكون مستصحبة حال تذكر هذه القضايا التي ذكرها فضيلته. مع الأذان انتهى مجلسنا، نسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعله مباركا وينفع به. أشكر لضيفنا الكريم حضوره وإعداده القيم لهذا اللقاء، كما أشكر لكم حضوركم، وأشكر لإخواننا المتابعين عبر وسائل التواصل أو وسائط التواصل الاجتماعي. وإلى لقاء قادم بعون الله، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. وجزاكم